هذا سؤال ما هي الحقيقة في الخدم والصراع والارتباط. وهذا كمان سؤال للتفكير والتأمل. ما هو يسوع عيسى ابن مريم؟ ما هي كتاب الكريم أرسل من الله؟ هل هو إنجيل؟ هل هو التوراة أو القرآن؟ ما هو الحقيقي والجوهر التوراة؟ ما هو الحقيقي والجوهر الإنجيل؟ وكيف التوراة والإنجيل علاقة بالقرآن الكريم؟ السؤال كمان ما هو يسوع المسيح؟ هل هو رب؟ هل هو الله؟ هل ادعى يسوع إنه هو رب؟ هذا سؤال كمان هل ادعى يسوع المسيح إنه ابن الله؟ هل مات يسوع المسيح حقا على الصليب؟ ما هو الشخص الذي مات على الصليب؟ هل كان هو يسوع أو هل كان شخص آخر؟ السؤال كمان أيضا من كان مؤسس المسيحية؟ هل كان هو يسوع أو كان بولس؟ طيب هذا هو كتاب اسمه كتاب المقدس تنتجه الكنيسة. كتاب المقدس يعني اسمه Holy Bible في الإنجليزية أو اسمه Santa Biblia في الإسبانيا Santa Biblia. السؤال هل هذه كتاب حقا أرسل من الله؟ هل هذه كتاب حقا كلام الله؟ طيب السؤال كمان هل تعتقد أن هذه الكتاب هو مستوحى؟ هل هذه الكتاب مستوحى من صفحات الأول إلى صفحات الآخر؟ هذا كتاب المقدس فقط هذه الكتاب قطع على اثنين الذي أوله اسم العهد القديم الذي تعتقد أنها اليهود التوراة وكمان أخرى في هذه الكتاب وكمان أخرى اسم العهد الجديد الذي تعتقد المسيحيون الإنجيل. أيها السيدات والسيدات السؤال كمان من كان هو يسوع المسيح الحقيقة التاريخ؟ هل هو يسوع المسيح الطريقة التي صورت والمطلبة من قبل الكنائس؟ أو هل هو يسوع سيدنا المسيح عيسى ابن مريم الذي كان مكتوبا في القرآن الكريم؟ طيب يا إخوان شكرا جزيلا بكم جميعا. أريد أن أعلمك إنما حقيقة أنا مسلم. فإذا هذه دراسة تعلم بين أديان، تعلم بين عقائد، تعلم بين كتاب القديم مع كتاب الكريم من منظور الإسلامية. يعني تعلم حقيقة تاريخ للجواب على كثير السؤال. من كان هو يسوع عيسى ابن مريم؟ من هو أعلمه؟ من هو تعليمه؟ من هو دينه؟ من هو يسوع من يسوع نفسه؟ طيب يا إخوان الآن أعلمك شيئا مهم جدا في هذه الكتاب كتاب المقدس تنتجه من الكنيسة في هذه الكتاب المقدس أو Santa Biblia في الإسبانيا
أو Holy Bible في الإنجليزية في هذه الكتاب هناك بالهذه الكتاب كتاب المقدس عندي واحدة خصوصا اسمه Red Letter Bible رسالة أحمر كتاب المقدس هو يعني بالهذه خصوصا كتاب المقدس بالهذه الكتاب يعني كل كلام يسوع سيدنا يسوع عيسى ابن مريم بالهذه الكتاب هو أكتب أو مكتوب باللون أحمر يعني ما هو معنى بهذه خصوصا الكتاب كتاب المقدس تنتزه من الكنيسة يعني رسالة الأحمر كتاب المقدس يعني أو Red Letter Bible هو بمعنى يعني ليس كل الكلمة في الكتاب المقدس هي كلمة يسوع عيسى ابن مريم. طيب يا إخوان يا أخوات كانت يعرفون أن هناك في الشارع عندي إشارة المرور هو يعني اللون أحمر اللون أصفر واللون أخضر. إمتى يعرف ماذا يعني اللون الضوء الأحمر يعني إذا انظروا اللون أحمر بمعنى يعني توقف. إمتى يعرف ماذا يعني اللون الضوء الأخضر إذا انظروا اللون أخضر بمعنى اذهب تفضل. طيب بنفس الطريقة في هذه الكتاب كتاب المقدس هناك عندي كثيرا من الشيء هناك عندي شيئا ممكن جيد وسيئا هناك عندي كثيرا وبعضها ممكن أصلي وبعضها ممكن وهمية. في هذه الكتاب المقدس بعض الجزء قد يكون ممكن كلمة الله وبعض قد يكون ممكن كلمات النبي كلمات الأنبياء وبعض ممكن كلمات الناس كلمات إنسان حتى وفقا للعليم مفدم مؤلف الكتاب المقدس خير معروف ومجهول. يا إخوان يا أخوات اسمعني على هذه النصيحة كل شيء يجب أن يكون واضحا ومنظما يجب وضع كل شيء في النظام وليس خارج النظام. طيب وضع كل شيء إلا حيث تنتمي يجب على كل شيء بالترتيب بالتنظيم. طيب هذه الطريقة للتعلم الكتاب المقدس يجب اختيار واختياره يعني جمع كلمة يسوع المسيح ووضع فيه مكان خاصة واحدا مع لون أخضر هو قائمه كل ما قال يسوع المسيح ذلك كمان جمعوا كل كلمة بولس ووضع في مكان خاص واحد مع لون أحمر هو قائمه كل ما قال بولس. يا إخوان يا أخوات إذا تعلم هذا الطريق وقرناتهم ذنبا إلى ذنبا سوف تعرف عن المسيح يسوع مع بولس هم ليس نفسا صفحة. إخوان يا أخوات سيد المسيح وبولس هو تتعرض هو تؤرد هو تتناقض مع بعض
إذا كانت مسيحية تفضل كتابك كتاب المقدس افتح على أعمال رسولي 26 آيات 8 يقول هناك بول فأنا رأيت في نفسه أنه ينبغي أن أصنع أمورا كثيرا مضادة للاسم يسوع النصريا من يجسمي يناقض ويعارض يسوع إنه هو خطأ وهم في الواقع بحكم التعريف يعني دعا عدو يسوع مكفها المسيح يسوع. هذا بولس من تارسوس هو مؤسس الحقيقية المسيحية أو مؤسس الفكرية رمز الصليب. طيب يا إخوان بولس من تارسوس إنه هو مرتاد والجنديق الذي أنحرف أن تعلم أصلي يسوع المسيح. طيب بدأ أن ذهب يسوع المسيح إلى السماء بدأ سنوات عديدة من أن رجلا اسمه بولس من تارسوس هو ذهب إلى أروبا عالمه واليونانية والرومانية الذي لا يفترض عن ذهب بولس إلى التجاه الخاطئ ولي مكان خاطئ وكانوا نصارى أو انتصار الإنجيل الجديد مختلفه عن ما علم يسوع المسيح. بولس من تارسوس هو كان الذي رجلا الذي أفسد والتسويه أو سواها رسالة والتعليم يسوع المسيح. يا إخوان يا أخوات بولس من تارسوس هو كان رسول كاذبه والنبي كاذب هو كان إثبات وبرهان. إذا كانت مسيحية تفضل افتح وإقرأ كتابك رسالة بولس الرسول كاذب الثانية إلا أهل قرنثوس. هناك أقول بول التي أتكلم به لست أتكلم به بحسب ربا بل كأنه في خبوات في جسارة افتخار ذه. هذا رسالة بولس رسالة ثانية إلا أهل القرنثوس يعني ثانية قرنثوس 11 وسورة 17. استيقظ يا إخوان يا أخوات همست بولس ومدموعا من قبل الشيطان الاستماع إلى ما قال بولس المؤسس رمز الصليب. وقال هناك بول أؤتيت سوقات الجسد ملاك الشيطان ليلتمني لعل أرتفع. هذا في الثانية قرنثوس 12 سورة 7. إذا كانت مسيحية وفتح وقراءة كتابك هناك وقال بول فليكن أن لم أثقل عليكم لكن إذا كنت مهتلا أخذتكم بمكر. طيب يا إخوان يا أخوات أولا ورسمي يسوع المسيح إنه هو يهودي لأن فإنه هو كان أرسل للشعب يهودي فقط ومن ثم من أشياء ورفض الشعب اليهودي يسوع المسيح وإنهم يقاتلوا المسيح يسوع البرية. ذلك ما يحدث في ذلك اليوم في تلك لحظة الحرجة عندما كان جودي روماني يفحص عن يسوع المسيح.
Sayyidina Isa ibn Maryam au Yasuha al-Masih solihu ilaihi wa talabul musa'addatu an yunkiju min an muskilati wa khataru khalihi. Sayyidina Isa ibn Maryam au Yasuha al-Masih allazi kana huwa bariyun syahsin mustaqim wa warra'a mahbubin min Allah. Allahu yajibu aliyu salahu Yasuha arsalallahul malaku lil musa'addati wa anqazu Yasuha al-Masih min mautil al-salib. Tayyib, ya ikhwan ya akhwat, iza lam yamut wa lam salibu Yasuha al-Masih allazi maktuban fil Qur'anil Karim, allazi qallahu ta'ala fil Qur'anil Karim fi suratil An-Nisa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Fa idzan al-soal man huwa kana rajulun qatiluhu wa mauta bil salib, hal huwa Yasuha al-Masih? La. Tayyib, bil mantiqi wal hissis salami waladlihil tabayyanu an rajulan allazi tawafi aliyu al-salibu kanat ba'da jismi akhirah ismani zayyidan ya ihwan ya ahwat. Haza huwa rajulun kana haza huwa rajulun allazi mauta haqqan wal musallibu aliyu al-salib innahu huwa Judas Iskariot. Haza rajulun ismuhu Judas Iskariot huwa kana wahidan min talmizi Yasuha al-Masih Yahuda Iskariot innahu huwa artaba al-khatiyatu wa khiyanatu Yasuha al-Masih Isa ibn Maryam. Yahuda Iskariot innahu kana huwa majnun, innahu kana huwa mujrimun. Yahuda Iskariot innahu huwa kana syahsu allazi artaba khatiyat. Yahuda Iskariot innahu huwa kana syahsu allazi yastahiqu an yu'aqibu al-mauta aliyus salib. Fa idzan iza kana masihi ista'iqat tawaqqaf an i'taqadi fi kazibi haza ista'irat haza fikri wa aqidatun khayalun haza hayalaihi wahmiyun wa hada'a. Ya ihwan ya ahwat, iza kanat masihi ista'iqat Paulus min Tarsus innahu huwa kana rajulun khairu wasawaha ta'limul asliyu Yasuha al-Masih. Iza kanat masihi wa fathi wa qira'a kitabaka isma' ala ma qala Yasuha al-Masih. Aqulu al-Masih ihtariju minal anbiya'i al-kazibati allazina ya'tunakum bisiyabil humlani walakinnahum min dahili yabun khatifatun. Iza kanat masihi wa fathi wa qira'a kitabaka indi nubuwat wa maktuban fil kitabin takwin sa'a wa arba'in. Aqulu hunaka Banyaminu ji'bun yaftarisu fil sabahi ya'kulu hanimatan wa indal sama'i yuqassamu nahban. Al-an iftaha wa ikroha ma qala Paulus min Tarsus Hasan li'anna aidan Israiliyun min nasli Ibrahim min sibti Binyamin. Tayyib, ya ihwan ya ahwat,
استائقت الباطل هو فتح وفتح العن بولس من ترسس إنه هو كذاب نبي وكذاب رسول. فإذا السؤال أين إنجيل أصلي يسوع المسيح؟ طيب يا إخوان يا أخوات، إذا كانت مسيحي هذا سؤال إلك مهم جدا. السؤال ما هو دين يسوع المسيح؟ ما كان هو تعليم حقيقي يسوع المسيح؟ ما هو أرسل أصلي يسوع المسيح؟ هذا سؤال لا يمكن والمستحيل للجواب من منظور المسيحي لنفسه. إذا كانت مسيحي رجائي لجواب علي هذه السؤال، هل لديك إنجيل يسوع المسيح؟ قيل لا ما فيش شيئا، لم يكن لديك إنجيل يسوع المسيح. طيب لماذا أنا قلت ذلك؟ لأنه حتى عندما وفتح هذه الكتاب المقدس هناك عندي فقط 4 إنجيل، ولكن هذا سؤال ما هو إنجيل؟ ما هو إنجيل يسوع المسيح؟ هل هو فكري رمز الصليب؟ هل هو تعليم وإنجيل يسوع المسيح؟ لا. السؤال أين أصلي إنجيل يسوع المسيح؟ هل عندي إنجيل يسوع في الكتاب المقدس؟ إذا كانت مسيحي وفتح وقراءة كتابك في العهد الجديد، هناك عندي إنجيل متى من أوله، إنجيل متى، وبعدين إنجيل متى، إنجيل مرقس، إنجيل مرقس، وبعد إنجيل مرقس بعدين إنجيل لوقاس، إنجيل لوقاس، بعد إنجيل لوقاس هو إنجيل يوحنا، إنجيل يوحنا. إذا كانت مسيحي من أنت حقا يؤمن وتتبع يسوع أو بولس؟ رسالة بولس الرسول الذي هو كذاب رسول، رسالة بولس إلى أهل الروميات، رسالة بولس إنه هو كذاب رسول، رسالة بولس الرسول إلى أهل أفسس، رسالة بولس الرسول إلى أهل فيليما، رسالة بولس الرسول إلى أهل تسالونيكي. ما هو عندي هناك رسالة بولس الرسول الثانية إلى أهل تسالونيكية، رسالة بولس الرسول إلى تيتوس، رسالة بولس الرسول إلى فيليمون. ما عندي هناك رسالة بولس الرسول إلى أهل الخلاتيات، رسالة بولس الرسول إلى أهل القلوصة، رسالة بولس الرسول إلى تيموثاوس، رسالة بولس الرسول الثانية إلى تيموثاوس. هذا رسالة بولس الرسول الذي هو كذاب رسول، الرسول الثانية إلى تيموثاوس. هناك أقول قول اذكر يسوع المسيح المقام من الأموات من نسل داود بحسب الإنجيل. اسمعني جيدا يا إخوان يا أخوات، الصليب هو الطريق والصراط وخطوه القدم والتعليم البولس من ترسس. الصليب هو الستوري هي ليل وهمي والخرافات وخداع اخترعها بولس من ترسس.
bida'mi minal imbaratorihi al-Romaniyah as-solib wal masihiyati la'alla qatallaha ma'al Yasuha al-Masihi au kalimatu ukhra Yasuha al-Masihi lam yadrusu al-Masihiyati. Tayyib, zalika hunaka al-soal as-sadarat kaifa yumkinu an ta'rifu ma huwa ta'limu al-haqiqi wa risalatu asliyun al-Masihi Yasuha. Tayyib ya ikhwan ya akhwat, qabla isroha wa atiqa al-jawab sawfa tadharu laka muhim jiddan hatta sadamihi wa khuturat. Tayyib waqti wa aqultu Paulus litubihi Yasuha fil tariqi ila Damsik aw Damaskus walakin lam yakun istima'i mubashshara aladlihu tabayyana an Paulus la yaltaqiya Yasuha al-Masihi aliyu yaddi wahidhi Paulus al-mutalabati ru'yati al-dhawi aw nur fis samai walakin min nahiyati ukhra. Paulus aidan ladala'a babiyanu innahu hatta as-syaitanu yumkinu an tadharu fi sakil al-dhaw aw an-nur iza kanat masihi wa fathi wa qira'a kitabaka. Haza a'malu rasuli tis'a ayatul salasa wa fi dhahabbihi hadasan innahu aqtaraba illa Damasqa faba'tatan abraqa hawlahu nurun minas sama'i fassaqata 'ala al-ardi was-sami'a sautan qailan lahu Saulu limadha tastahiduni faqala man anta ya sayyadu qala rabbun yasu'ul ladzi anta tastahiduhu. Tayyib, al-su'alu al-an huwa kaifa ta'lamu an sautan alladhi yasma'ahu Paulus haqqan huwa sautan Yasuha al-Masihi indama la yaltaqiya Paulus Yasuha al-Masihi. Isma'ni zayyidan ya ihwan ya ahwat al-su'al kaman kaifa yumkinu an ta'rifu an al-dhaw aw nur alladhi ra'ya Paulus haqqan al-dhaw min Allah indama Paulus qala aidan an as-syaitan hatta yumkinu tahwilan lahu nafsihi fi nur. Tayyib, al-an fatah laka al-kitab al-muqaddis wal istima'a ma Paulus nafsihi qal li'anna misla haula'i hum rasulun kazabatun fa'alatun makirun mughayyaruna aklahum illa sibhi rasulil masihi wala azaba illana as-syaitana nafsahu yughayyiru saklahu illa sibhi malakin nurin. Jalika huna huwa nuqtahu wa anna uhwalu an aqawlu lakum alladhi yajibu an tajrasu wal nahkamu aliyu da'a Paulus bistihdami ma'ayarahul al-khassa aw bayanihi al-khassa. Al-an istama'u illa ma qalahu Yasuha al-Masihi. Injilu mata arba'a wa asrun isma'a zayyidan ma qalahu Yasuha al-Masihi. Yasuha al-Masihi qol hina izin in qalakum khadzun huwa zal masihu huna aw qala hunaka fala tasaddaqu aqala Yasuha al-Masihi fa in qalukum ha huwa fil barayat fala tahruzu ha huwa fil mahdi fala tasaddaqu qala Yasuha al-Masihi ij'ai sahsu yad'iyya iyarahu wa yaltaqiyahu
لا يشيك بهم ولا صدقهم. طيب يا إخوان يا أخوات، هذا بمعنى يعني عندما يدعي بولس أيسمع صوتا يسوع المسيح ويري الضوء أو نورا من السماء، كان بولس يكذب وهو كذاب. Yeshua al-Masih lam yazrosu al-Masihiyati abada, atau Yeshua al-Masih lam yasma'a kalimatu al-Masih, atau kalimatul ukhra al-Masihiyati, atau kalimatu al-Masih. Haza kalimat lam takun mawzuti fil waqti Yeshua. Haza kitabul a'malu rasuli ahda asara hunaka aqulu summa haroza Barnabas ila Tarsus liyasluba Saula au Paulus walamma wajaddahu za'a bihi illa akiyata haddasa annahuma astama'a fil kaniyati sanatan kamilatan wa allama zama'an khafiran waddu'iya thalamidhu masihiyan fil Antakiya awalan ba'da iftilafi wa kitali ma'a atba'a haqiqatul Yasuha al-Masihi Paulus min Tarosus wa atba'ihim dahabtu ila al-makan haza al-makanu ismi Antioch au Antioquia. Ya ikhwan ya akhwat, haza al-makanu ismi Antioquia ba'ida min al-Quds, mungkin 400 kilometers. Fi hajihil al-makanu ismi Antioquia Paulus ma'a atba'ihim halaqa dinu jadid ad-dinu jadid ismi Kristen au al-Masihi. Haza dinun jadid yanmu wa yantasiru aliyu nitaqi wasi'i wa ziyadati fi adada wa atba'a. Dinul jadid yahtalifu amma ilmahu Yasuha. Tayyib, ba'da asyani khununillah wa yunakkidu Yasuha al-Masihi summa ba'da dhalik Paulus absada au sawaha ta'limu Sayyidina Isa Yasuha al-Masihi wa ba'da dhalik wa takhayrihi illa dinu jadid wa ideologi jadid wa khalasi jadid allazi huwa al-i'tiqadi al-ideologi as-salib. Tayyib ya ikhwan ya akhwat, iza kanat la tasaddiquni ismahu li an tadharu laka adlihi wa burhan. Iza kanat masihi wa fathi wa qira'a kitabaka kitabul a'malu rasuli hunaka aqul innahu yajharu munadiyan billihatin kharibatin li'annahu kana yubassaruhum bi Yashuha wal qiyamati fa akhazuhu wadhahabu bihi illa ariyusa bakhusa fa'ilina hal yumkinuna an ta'rifu ma huwa haza alimul jadid allazi takallamu bihi li'annaka ta'ti illa masami'ina umuri qaribatin. Ya ikhwan ya akhwat, haja huwa fikriyun au mazhabun thalathun ilahun kazibun min an-nasi al-babil ilahin kazabi min nasi al-madhi allazi kana qaladat naskhiha wa tamidaha min Paulus min Tarsus. Haza huwa ideologia au mazhabi thalasi al-kazabi illahun min nasi qadim al-maisir allazi kana qaladat wa timadiha min Paulus.
هذا هو كمان مذهب ثلاث الكذاب إله من هندوسيا وبوذية الذي كان قلادة واعتمادها من بولس، وهذا مذهب ثلاث الكذاب إله الذي تؤمن بها الكنيسة، الذي هو الأول إله، الثاني إله، الثالث إله. اسمعني استيقظ يا إخوان يا أخوات. كان بولس هو الفارسيون، فريسيون والصدوقيون، كان أسرار والسوا، وكانوا عدوا كبير سيدنا عيسى يسوع المسيح. الآن استمعوا ما قاله يسوع المسيح. إنجيل متى 23. هناك أقول يسوع المسيح. لكن فيل لكم أيها الكتابة والفريسيون المراعون. ويل لكم أيها الكتابة والفريسيون. ويل لكم أيها الكتابة والفريسيون المراعون. ويل لكم أيها القضاة والأميال. أيها الجهال والأميال. أقول سيدنا عيسى المسيح يسوع أيضا. وقال لهم يسوع انظروا وتخرجوا من خمير الفريسيان والصدوقيين. الآن استمعوا جيدا ما قاله بولس من ترسوس، إنه كان هو كذاب رسول. بولس من ترسوس إنه هو المؤسس المسيحية، أو إنه هو المؤسس أيديولوجيا الصليب. ولما علم بولس أن كيما منهم صدوقي والفريسي صراخ في المجمع أيها الرجل وإخوات أنا فريسي ابن فريسي. طيب يا إخوان يا أخوات، كانت هناك كثير من نبي والرسول، كل واحد منهم يأتي استمرار والتعقيد بعضهم وبعض. جاء يسوع المسيح للتعقيد ومؤصله رسالة النبي موسى ولعلم مجيء نبي محمد صلى الله عليه وسلم. طيب يا إخوان يا أخوات، نبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه هو ختم النبي ورسول للكل عالم. نبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه هو تنبا أو مكتوبا في الكتاب المقدس. نبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبا به يسوع المسيح، وأنا سوف أتحدث عن ذلك موضوع خصوصا في فيديو مختلف. يا إخوان يا أخواتي، الرسالة أصلي والتعليم الحقيقي يسوع المسيح عيسى ابن مريم إنه كان محباه مثل الكنز الخفي. إذا كانت لا تصدقني تفضل افتح الكتابك، اقرأها ما قاله يسوع المسيح في إنجيل متى 13 آيات 44. هناك أقول يسوع المسيح أيضا يشبه ملكوت السماوات كنزا مخفيا في حقل. طيب إنجيل متى 10 آيات 26. هناك أقول يسوع المسيح فلا تخافوهم لأن ليس مكتوم لن يشتق لنا ولا خفي لن يقرف. طيب يا إخوان يا أخوات، سيدنا عيسى ابن مريم يسوع المسيح إنه كان هو مسلم، وهو أعلمه أو تعليمه الإسلام فقط. طيب إذا كان مسيحي هذا سؤال إلك، اسمعي جيدا. هل كانت يسوع المسيح هو مجرم؟ هل يسوع المسيح هو أعمل
أي شيئا خطيئ؟ الجواب طبعا لا. فإذا لم يكن يسوع المسيح مجرم، فإذا لم يفعل يسوع المسيح شيئا خطأ، فلماذا يعذب ويضرب ويعاقب علي الخطيئة التي لم يرتكبها؟ هل هذا منطقي؟ هل هذا عقلاني بالتفكير؟ هذا ليس عدلا، ليس هناك عدالة. فإذا وحيثما لا يوجد عدالة ليس هناك حقيقة. هذا كتاب التثنية 24. أقول هناك كل إنسان بخطيئته يقتل. هذا كتاب الإسمية 31. هناك أقول بل كل واحد يموت بذنبه. واحدا مع لون أحمر هو قائمه كل ما قال يسوع المسيح. واحد مع لون أحمر هو قائمه كل ما قال بولس. طيب يا إخوان يا أخوات، إذا كانت مسيحي تطلب منك تتبع يسوع المسيح فقط، بمعنى يعني لا تتبع بولس من ترسوس. إذا تتبع يسوع المسيح فقط إنه يري طريق الحقيقة، إنه هو الإسلام. طيب يا إخوان يا أخوات، أريد أن أدعوكم جميعا لقبول الإسلام، لأن يسوع المسيح إنه كان هو مسلم وإنه هو أعلم الإسلام. يا إخوان يا أخوات، يسوع عيسى ابن مريم إنه هو لا يمكن أبدا أن يكون الله، لأنه هو ولدا، وكان 9 أشهر في رحم أمه، وأي واحد والذين ولدوا لا يمكن أن يكون الله، لأن الله هو الخالق، والله لم يخلق، لم يولد الله من خلقه. إن الله هو الخالق، والخالق لا يشبه خلقه، لا يملك الله أحد إفراد أسره، مثل ابن ابنة أختي وأخي أمي وأبي وجدي وخيرها. سيدنا عيسى يسوع المسيح إنه هو لا يمكن أن يكون الله، لأن يسوع المسيح ابتدى أن يأكل ويشرب، وأي شخص يأكل ويشرب إنه هو يجب أن ذهبت إلى حمام للتبول والتبارج، وسبحان الله تعالى عما يشركون. سيدنا عيسى ابن مريم يسوع المسيح إنه كان هو لا يمكن أبدا أن يكون الله، لأن يسوع المسيح ابتدى أن يتعب وكانت نعيما، وهذه ليست نوعيه الله. سيدنا عيسى ابن مريم يسوع المسيح إنه هو كان لا يمكن أبدا أن يكون الله، لأن يسوع المسيح ابتدى أن ينحني ويصلي إلى الله، وأي شخص يصلي ويعبد الله هو نفسه لا يمكن أن يكون الله، لأن الله لا يصلي والله لا يعبد أبدا. إذا كانت مسيحي تفضل فتحها واقرأ كتابك. سيدنا عيسى ابن مريم يسوع المسيح إنه كان هو يصلي إلى الله، وإنه هو أن يعبد الله. هذا إنجيل متى 26 آيات 39. هناك أقول ثم تقدم قليلا فخر على وجهه وكان يصلي. إذا كان هذه الكتاب المقدس
يمكن أن يتكلم. هذا الكتاب سيتحدث عن نفسه أن الإسلام هو الحقيقة. إذا كان هذه الكتاب المقدس يمكن أن يتكلم، هذه الكتاب سيتحدث عن نفسه أن محمد هو ختم النبي، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الحقيقة. طيب يا إخوان يا أخوات، هذه الموضوع كبير ويستغرق وقت طويلا للمحاضرات وللمناقشات، وأنا لا أريد أجعلها طويلا جدا، فإذا ذلك سوف أعطيك محاضرات والدروس مع موضوع خصوصا مختلف في فيديو منفصلة ومختلفه. شكرا جزيلا جميعا للمشاهدة، سأراك جميعا في مرات قادمة. بارك الله فيكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.